Rebonsoir, désolé, en fait, je ne sais pas exactement ce dernier temps, le Facebook, il a commencé en fait à bugger, ou là, il a commencé à bugger. Je ne sais pas exactement تقطع دابا الاتصال معكم دابا عاد رجعت مره اخرى. Alors قلت لكم الاسباب les facteurs déclenchants d'attaque de panique. J'ai parlé en fait de côté génétique, يعني كما قلت لكم جينات الوراثيه. نقطه اخرى الاجهاد الشديد، يعني الانسان كيولي عنده اون سورشارج في لافي ديالو، في الخدمه، في المشاكل العصيبه ديالو اللي كيمر بها، في المشاكل اليوميه، في الظروف العمل ديالو، في الظروف ديال الشغل، ديال الظروف الماديه، الظروف الاجتماعيه، الظروف النفسيه، الظروف العائليه الى ما غير ذلك. نقطة أخرى هي ديك لومور اللي كيولي عندنا تري ايريتابل، تري ان فيت سوسيبتيبل، كيف ما قلت لكم داك المزاج اللي كيكون أكثر حساسية كيكون للإجهاد، واللي كيكون عباره او هو كيكون معرض للمشاعر السلبيه بواحد الدرجه كبيره. يعني المزاج ديال المشاعر السلبيه كيف ما قلت لكم، لا بيرسون اون فوا الي ان فيت بريديسبوزي داك لي سونتيمون نيجاتيف، داك لو سونتيمون نيجاتيف دائما كيكون كيمر بواحد الحاله شديده في الحياه ديالو. هادو كيكونوا لي فاكتور، كيكونوا اسباب اللي كيكون اي شخص فينا يمكن له يتعرض لذاك ديك النوبه ديال الهلع، والنوبه ديال الهلع المرضي، او نوبه الخوف الحاد المرضي كيف ما كنقولوا. اذا كيف ما قلت لكم فيت كاين الجانب الوراثي او الجينات الوراثيه، كاين الجانب الاجهاد الشديد، surcharge du boulot et ainsi de suite, ou bien en fait que la capacité de la personne devient saturée, stagnée, qu'on n'arrive pas à bien sûr à suivre en fait le mode de vie, on peut bien sûr tomber facilement comme une victime de certaines pathologies, et parmi c'est les attaques de panique. Plus les humeurs en fait, ou bien l'humeur qui est plus susceptible et qui peut bien sûr montrer des sentiments ou bien des sensations qui sont préalables qui sont négatifs. نقطة أخرى sur le plan biologique، هي بعض التغيرات في طريقة ديال العمل بعض الأجزاء في الجهاز العصبي أو في الدماغ، يعني le dysfonctionnement de certains en fait zones في لو سيرفو اللي كيعطيونا اوسي داك النوبات ديال الحالات الخوف المرضي او الهلع الحاد او الشديد. كيف ما قلت لكم هي كتجي دائما، نوبة الهلع كتجي فجأة وكتكون بدون سابق انذار، ولكن ملي كان ابخي لاناليز او بيان ابخي ان فيت زافوار بارتير كونسلتي شي لو بسي، كنوليو كنعرفوا بان هاد النوبه ديال الخوف اللي كتجينا كتكون ناجمه جات على هاد النوبه ديال الخوف، كتكون ناجمه عامه على واحد المواقف معينه كيكون مر بها الفرد الى ما غير ذلك. بعض الابحاث عامه كتشير للاستجابه ديال الجسم الطبيعيه للقتال او الهروب في المواقف اللي كيتعرض لها عامه الانسان في الخطر، هي اللي كتكون كتساهم لنا في نوبات ديال الهلع، يعني في ليزاتاك دو بانيك. كيف ما قلت لكم ديك لا رياكسيون اللي هضرنا عليها فونكسيونيل اي ان فيت كومبورتمونتال، ديك ردود الافعال او داك الاستجابه ديال الجسم ديال الشخص عامه اللي ديك استجابه للقتال او ان فيت او الهروب، يعني ملي كتوقع شي ازمه قبالتك، شي واحد كيتضارب ولا شي واحد هز مثلا موس غادي يجريسيك ولا غيجريسي شي حد، ولا شي واحد شي هز لارم، ولا شي طوموبيل ما جا عندك كتهرب. هذاك الهروب اللي كيوقع الانسان باش في ديك الموقف اللي هو فيه باش يحاول يتفادى داك لي كونسيكونس اللي غيمكن لها تكون باغ لا سويت، يمكن له مثلا يوقع له مشكل يديوه للسبيطار اي انسي دو سويت. كتساهم لنا دائما، هي كتكون لو فاكتور ديكلونشون ديال لاباريسيون ديال لاتاك دو بانيك. مثلا جو سي با اكزاكتومون، كتكون غادي مثلا كيخرج لك كلب، كيجري عليك الكلب بور لا بروميير فوا، غادي يبقى جاري عليك ديك الكلب. الوغ لو كور ديالك غادي يستجب عامه وبواحد الطريقه او باخرى، كيستجب بطريقه غريزيه الجسم ديالك، واحد الشكل غريزي اللي غيعطيك واحد السرعه كتولي كتجري بزاف. يعني هنا فين كيطلع المعدل ديال ضربات القلب ديالك، والتنفس ديالك كيولي ضيق بزاف، وكيولي لو كور ديالك
كيستعد لمواجهه ذاك الموقف اللي تعرضتي له. ربما يكون كلب، ربما يكون سبع في غابه، ربما يكون جو سي با اكزاكتومون كيلكان اللي غادي يجي يجريسيك يخرج عليك بموت الى ما غير ذلك. فهنا ديك الاستجابه الجسميه ديال الجسديه ديال الشخص اللي كتحاول تاهلو كتوجدو للوقوف امام ذاك الموقف هذاك، هي اللي كتخليك تطلع ديك النسبه او ديك لو طو داكسيليراسيون كاردياك اللي كتولي عنده تاكي كاردي، كتولي التنفس ديالو كيتنفس بواحد السرعه كبيره، ربما كيحس بواحد الاختناق الى ما غير المشكل ذلك. هو اللي كيحاول كيوجدك او كيخليك كيعطيك اون بريديسبوزيسيون لمواجهه هذه المواقف هذه في الحياه عامه. وكتكون عامه دي كا باغي بور دي جون اللي كتكون كتشابه هذه الاستجابه هذه الجسمانيه او السلوكيه او المعرفيه او الوظيفيه عند الاشخاص، كتكون عامه ما كتشابه مع نوبات الهلع. ولكن نوبات الهلع ما كنكونوش حنا عارفين شنو هو السبب ديال الحدوث ديالها. كيف ما قلت لكم الدرجه الاولى هو ان كيكون ما كاينش خطر، ما كاينش واحد ما كاينش واحد الخطر عامه واضح، ما كاينش شي حاجه اللي كتحاول تخلي الانسان يفكر بان ديك لاتاك دو بانيك اللي وصلت له او وقع فيها. حنا اونتي توجور كو لاتاك دو بانيك اكسبليكاتيف انكسبليكاتيف، سافو دير ما عندهاش واحد السبب، ما عندهاش واحد التفسير لواحد التفسير معين لذاك النوبات ديال الخوف المرضي او نوبات الهلع المرضي الحاد اللي كيصيب الاشخاص. لي فاكتور دو ريسك او ما نسميه بعوامل الخطر عامه عند الاشخاص. كيف ما قلت لكم كتبدا دائما الاعراض او ظهور الاعراض ديال الاضطراب ديال الخوف المرضي او ما يسمى عامه باللغه العربيه الفصحى الذعر. الذعر هو اعلى مرتبه في تفسير الخوف. اوكي، يعني كيتسمى الذعر او نوبات الخوف الشديد. اذا الاعراض ديال هذا الظهور ديال المرض ديال لاتاك دو بانيك او بيان فيت الذعر كيف ما قلت لكم توتالور كتبدا في اواخر المراهقه، يعني في اوائل البلوغ، يعني كتبدا في اواخر المراهقه في الديبي اون فيت ديال لادوليسونس اللي كيف ما قلت لكم كتصيب واحد المعدل ديال النساء بنسبه 65% اكثر من الرجال اللي هما كيشكلوا entre 25 et 30%. وكيف ما قلت لكم اللي كتشكل 5% de 5% jusqu'à 10% à l'échelle internationale. العوامل اللي يمكن لها تزيد من المخاطر او من خطر الاصابه بنوبات الخوف او بنوبات اضطرابات الخوف او اضطرابات الذعر. دائما كنتكلموا على كيف ما قلت لكم التاريخ العائلي. سي l'histoire de la famille. Quand on parle, quand on intervient, quand on interroge un patient, généralement, on demande toujours l'histoire de la famille ديالو. يعني واش كان شي اشخاص اللي كيعانيوا من بعض الامراض في العائله ديالهم، باه ما خا اختو عمتو جداتو هذاك. يعني دائما كنربطوا العوامل الخطر بالتاريخ العائلي، الاصابه بنوبات الذعر او بالاصابه بنوبات ديال الخوف الحاد او اضطرابات الذعر. نقطه اخرى دائما حنا كنهضروا دائما لي فاكتور ديكلوشون الفاكتور دو ريسك، كنهضروا في جميع لي باثولوجي في جميع الامراض كنحاولوا نهضروا دائما على الفاكتور دو ريسك. hier quand on a parlé en fait الموضوع اللي هضرنا عليه البارح ديال الاكتئاب هضرنا اوسي على عوامل الخطر. aujourd'hui pour l'attaque de panique كنهضروا على العوامل الخطر كيف ما قلت لكم التاريخ العائلي. اسكو ليا كلكان كي ايتي فريمون مالاد في لا فامي ديالو، ولا كتكون داك كيف ما قلت لكم ديك transmission ou bien dès que le transfert génétique est en fait des gènes génétiques من شخص الى شخص اخر. كاين ضغوط الحياه عامه، ضغوط الحياه quand on parle de ضغوط en fait la pression sociale ou bien la pression psychosociale chez l'être humain généralement qui est exposé d'avoir l'attaque de panique d'une manière ou d'autre avec toute forme. Avec bien sûr le tableau clinique quand on a en fait cité tout à l'heure bien sûr قبل ما تحكوا بينا بزاف ديال الاشخاص. الضغوط الحياتيه عامه اللي هي كان مثلا كنهضروا على وفاه شخص مقرب معين، الشخص اللي كنحبوه بزاف، ولا ديك الشخص اللي كيتصاب لنا بواحد المرض اللي كيكون خطير،
ولا شخص اللي كيتصابنا بواحد الحاله ديال مثلا معينه. كان شي واحد كان عندنا عز بزاف، كان يتي تري ريش il devient très pauvre. مثلا كان شخص مزوج او طلق، كنا كنبغيوه بزاف، ما كنبغيوش نشوفوا مثلا ديك لا فامي ديالو سكون ابل لا ديسوسياسيون فاميليال، او بيان داك التشرد او الى ما غير ديك العوامل ديال التفرقه الداخليه انترا بسيشيك او بيان انترا بيرسونيل شي ليتر هيومان. كاين نقطه اخرى، un traumatisme sexuel par exemple, bien un point traumatique ou un traumatisme chez l'être humain. مثلا ان الشخص كيتعرض لواحد الحاله ديال اغتصاب جنسي. Quand on parle en fait وجبدناها البارح quand on a parlé en fait ديال les phobies et la dépression. Quand on a parlé كاين الناس اللي كيولي عندنا ديك لا فوبي من انني نخاف توقع لي، او بليتو داك الاضطرابات الوسواس القهري اللي كتولي كتقول انا غتوقع لي واحد. كلهم لاحظتوا هما اضطراب، هما امراض مرتبطه ببعضياتها. كيمكن لك تهضر على لا ديبرسيون، على لونغواس، على اتاك دو بانيك، اي ان فيت لي تروبل ان فيت لي توك. اذا احيانا كاين داك الحدث اللي كيسبب واحد الصدمه. هاد الصدمه اللي كتكون مثلا اعتداء جنسي او اعتداء خطير من عند الاشخاص، مثلا سواء كان مقرب او بعيد. مثلا في الزنقه كنتي غاجي قبل شي واحد بغى يجلسيك في اون بارتي او دوطخ، مثلا في اون ريجيون او دوطخ، كنتي بوحدك او كنتي مع اشخاص، فكيولي عندك مثلا واحد النوع ديال اون بريديسبوزيسيون comme un facteur de risque pour avoir cette attaque de panique كيف ما قلت لك، اللي هي كتجي كتكون ان فيت بروتال. ما كتكونش عندنا ما كنكونش عندنا ما عارفينش الوقت ديالها فوقاش غادي تجي. النقطة أخرى كيف ما ذكرتها دابا، التغيرات الكبرى، يعني لي فارياسيون بيان لو شونجمون دو لا في اللي كيصيب الإنسان عامة. مثلا جو سي با كيما قلت لك، مثلا الزواج، مثلا ولادة طفل جديد، مثلا طلاق، مثلا الإنسان كيكون غني وكيصبح فقير، مثلا ربما انسان كيوقع له كيسوق شي اخبار، مثلا واحد الشخص اللي كان ما كيمكنلوش يتوقع داك الشيء وقف يوقع له، مثلا وعاد يغوسوا دي ميساج ou bien des informations sur cette personne et puis par la suite ça c'est toujours ça rentre dans le facteur de risque ديال pour bien sûr avoir un terrain prédisposé pour l'attaque de panique chez le malade généralement. L'histoire généralement نقطة أخرى هي داك l'antécédent اللي هضرنا عليه قبيله، toujours les facteurs de risque في l'analyse fonctionnelle ديال la TPA, ce qu'on appelle le trouble panique ou bien trouble en fait panique aigu. داك الاعتداء او داك التاريخ من الاعتداء، يعني الانسان كيحاول يتفكر كيكون جالس وكتجيه داك لا نوسيون بان شي واحد اعتدى عليه ملي كان صغير، اللي تي بيان فيولي او بيان ان فيت فيكتيم دو فيول سيكسويل او بيان فيربال او بيان دارسيلمون سيكسويل فيربال، او بيان ان فيت اعتداء اللي كيكون بدني. واحد المرحله من مراحل الطفوله اللي كتكون متقدمه بواحد الدرجه او باخرى. نقطه اخرى، les gens qui souffrent de la pathologie ou bien les gens qui souffrent en fait les attaques de panique عامة. الناس اللي كيعانيوا من حالات ديال نوبات ديال الهلع او نوبات ديال الخوف. يفوا ما كنحاولوش نفكروا نمشيو عند الطبيب النفساني باش نعالجوا هاد النوبات ديال الهلع ونوبات الخوف، فكيمكن له يعقد لنا من مسيرة الحياة ديالنا اليومية وكيأثر على جميع مناحي الحياة. وبالتالي كيولي الانسان كيتعرض لواحد الخوف اللي كيمتلكك، كتولي ديفيني كيتمكن لك الخوف، كتولي كوم اون فيكتيم، كتولي ان فيت بوسيدي بار سيت بور، وبالتالي كتولي غادي وحاضر راسك دابا يجيك هذا الخوف هذا او دابا توقع في هذا الخوف هذا. اللي كيف ما قلت لكم توتالور سي لا بور دو لا بور، كتولي نو اكسبليكاتيف وكتولي سينيفيكاتيف ان ميم طون. يعني لا بيرسون كيولي عنده اللي كتملك منك هذا الخوف هذا او من هذه الحاله ديال الخوف المرضي، كتولي كتخاف من التعرض للمزيد من نوبات الهلع. وبالتالي كتولي ليتا ديالك انستابل انورمال، كتولي ان فيت بريديسبوزي تري ايريتي، كتكون ليريتابيليتي
ماجور شي لا بيرسون كيولي اونسيت كيعيش واحد الحاله من الترقب لذاك الخوف اللي غادي يجي او من الترقب لديك الاضطرابات او نوبات الخوف الشديد اللي كيف ما قلت لكم اللي كتتميز بواحد المجموعه ديال الاعراض اللي ذكرناها قبيله اللي هي فيت لي توفمون لي تاكيكاردي لي تاكيكاردي لي فونتولاسيون لي ديسبني سور لو بلان ديجستيف سور بيان سور لي سبازم لي فارنجي ان فيت en fait le difficulté في الديسفاجي le problème aussi abdominal digestif sur le plan bien sûr neuro en fait neuro en fait végétatif تاع الروق كما قلت لكم لي سيور الى ما غير ذلك هذه كلها كيولي الانسان كدوز له بواحد لاج دو طون بواحد تقريبا بواحد ميم با اون فراكسيون دو سكوند هذا الشيء كيدوز له في الدماغ ديالو وبالتالي كيولي خايف وما عارفش كيفاش يتصرف بداك الخوف ديالو خايف من الخوف يعني لا بغينا نشرحوها خايف من الخوف وخايف من ديك النوبات ديال الخوف الحاد او الشديد اللي غتوقع له المضاعفات عامه كونط اون بار ان فيت دي ان فيت لي زيفي اللي كيمكن لهم يوقعوا لنا باغ لا سويت المضاعفات كيمكننا نضمن هذه المضاعفات او كيمكننا هذه المضاعفات تعطينا مجموعه ديال النتائج اللي كتكون وخيمه منها داك الرعايه الطبيه اللي كتكون متكرره المخاوف لان كتولي ابوني شي لو ميدسان شي لو بسي كتولي غادي عنده دابا ساعه une fois حيت généralement comme j'avais dit l'attaque de panique ils peuvent toucher en fait toute catégorie de la société et l'adolescent et l'adulte, soit la femme, soit l'homme. Comme j'avais dit, il commence la fin de l'adolescence et le début de la puberté. En fait, la fin de l'adolescence et le début de la puberté. Ou bien la fin de la puberté et le début de l'adolescence. À fond. كيف ما قلت لكم كتكون ديك الرعايه الطبيه المتكرره للمخاوف عامه. J'ai déjà parlé en fait, pardon, laissant une personne, il me pose la question quels sont les signes prédécesseurs à la crise de panique. راه هضرت عليهم قبيله فيمكن لك ترجع لهم في البدايه ديال راه هضرت عليهم دابا عاود عاودتهم قلت على ان لا بيرسون كيتصاب بواحد الحاله ديال الخوف وكيكون عنده هذا الخوف هذا ما كيكونش اون فيت نون اكسبليكاتيف وكيتميز بالمجموعه ديال الاعراض اللي هي في الدقات ديال القلب مرتفعه الرعشه ديال الاخر ديال اليد الاحساس اون فيت فقدان ديال ليستيم دو سوا الفقدان ديال الحياه انه غادي يموت كادي يحس براسو بانه غادي يصبح مجنون او حماق لي بالبيتاسيون كاردياك كتطلعوا بزاف كتولي تاكيكاردي لي فونتولاسيون دو هذاك ان بروبليم ان ديسبني كيولي عنده كيحس بلا بيرسون انه ما قادرش يتنفس كيولي سور بلان بيان سور نورو فيجيتاتيف كيحس بان عنده دي سيور تعرقات لا سيشوز لا بوش اي بوكال اي انسي دو سويت سور بلان نورو بيولوجيك كيحس بدي سيفالي دي فيرتيج اي اوتر شوز سور بلان باغ اكزومبل ديجيستيف كيحس بان عنده البطن ديالو كيحرقو سا بو دوني ميم الي جوسكو لا دياري سور بلان نورو بيولوجيك كيولي لا بيرسون عنده ان بروبليم كومون ديريج دي كرومب الى ما غير ذلك هادو كلها الاعراض اللي كتكون ان فيت اللي كتسبب مسبقه الاشخاص اللي كتجيهم في الحاله ديال الحاله المرضيه الوغ ديال النوبات ديال الهلع والخوف الوغ كيف ما قلت لكم ان فيت المضاعفات كيف ما هضرنا عليها الان كيف ما قلت لكم هي كتكون الاصابات عامه بانواع محدده من الرهاب او من الخوف او من الذعر كيف ما قلت لكم المضاعفات كيمكن اللي كتسبب لها او اللي كتكون اللي كتقدر تسبب لنا نوبات ديال الخوف والهلع كيمكن لا تعطينا مضاعفات عندنا نتائج وخيمه على المريض عامه كيولي كيحس بانه يمكن له يتصاب بواحد الانواع محيه توت لي فورم فيت دو فوبي
مثل الخوف باغ اكزومبل من القياده، مثلا ما يقدرش يسوق، كيولي يخاف كيقول لك ما نقدرش نسوق، سواء مثلا في الفلوتورات العاديه في الطريق العاديه او في الفلوتورات كيقول لك ما نقدرش نسوق لان تقدر تجيني ديك وجافي اون باسيونت كي فيني ان فيت مو كونسلتي في هذا هذاك ما كتقدرش تسوق في الفلوتورات، يعني كتقول لك لا دخلت للفلوتورات كنحس براسي الفلوتورات ما عنديش يا با دي زيسو، ما عنديش منين نخرج، الطريق كلها مغلوقه عليا، وبالتالي لا وقع لي مشكل تما او تكرفات لي رويضه ولا وقعت لي طون بقات اون بان غنحس براسي مسدود عليا ديك الطريق هذيك وما عندي كيفاش نخرج، وبالتالي جو نو بوغي با ريسكي اي بروندر لو فاكتور دو ريسك غندخل لوتوروت وبالتالي ما فيها ما نسوق وكتحط الطوموبيل ديالها. هذا كيف ما قلت لكم كنصابوا بواحد النوع ديال لي زاتاك، ديك لي زاتاك دو بانيك عطينا واحد النوع ديال لي فوبي اللي قبالنا قلناهم. ديك لاتاك دو بانيك سا بو دوني ان فيت اون كلوستروفوبي، اون اغورافوبي، اون ايروفوبي، اون ان فيت لا فوبي دي ديستانس، اي لا فوبي باغ اكزومبل ديال الحيوانات الى ما غير ذلك، الفوبي من الموتى الى ما غير ذلك. فكاين نقطه اخرى، لا بيرسون كيمكن لك في هاد المضاعفات كتولي كتجنب المواقف الاجتماعيه، لا ولي لو ديسي، لا ولي شي حاجه حفله غتوقع لك مثلا تحس انك كتمشي ويوقع لك مثلا مشكل تما لاتاك دو بانيك كتجذب انت هادشي كامل. اوسي كيكون عندك دائما مشكلات في العمل او في المدرسه او مع الاشخاص ديالك اللي كتكون انت دائما كتحاول تلاقى بهم وتخرج معهم الى ما غير ذلك، فكتولي دائما تو ايفيت لي سيتوياسيون فاميليال، لي سيتوياسيون دو ترافاي، لي سيتوياسيون دو سكولاريتي، لي سيتوياسيون en fait de pour l'enseignement, les situations de beaucoup de choses en fait, la plusieurs tâches في la vie ديال la personne. مي المسببات او كيف ما كنقول المضاعفات اللي كتسبب لها لاتاك دو بانيك زياده او عامه الزياده في التفكير على الاقدام في الانتحار. لا بيرسون كيولي كيفكر في الانتحار بواحد الدرجه كبيره، علاش؟ لان كيقول لك هذه سي با اون في، هذه ماشي حياه، انا وليت عايش غير على هذا الشيء ديال فوقاش يجيني الخوف، فوقاش يجيني الازمه ديال الخوف، فوقاش غادي يوقع لي، فوقاش فكتولي عنده كيكولي ان فاكتور دو ريسك، كيولي الانسان كيفكر بواحد الدرجه كبيره اكثر من الاكتئاب، لان الاكتئاب في اخر ديالو لا بيرسون il peut penser bien sûr au suicide mais sur le plan bien sûr l'attaque de panique لا بيرسون كيولي عنده واحد النسبه عاليه من التفكير على الاقدام على الانتحار، او كتولي عنده افكار انتحاريه، سكون ابل لي زيدي سويسيدير شي لا بيرسون كي سوفر بيت كي مالاد لي زاتاك دو بانيك. النقطه اخرى المضاعفات اللي كتسببها دائما لي زاتاك دو بانيك، الاكتئاب، لا ديبرسيون اللي هضرنا عليه البارح، والاكتئاب واضطرابات القلق واضطرابات النفسيه الاخرى، كاينه بزاف ديال الاضطرابات النفسيه الاخرى غادي نحاولوا ان شاء الله نجزئوها ولا نحاولوا نتكلموا عليها في الايام المقبله. هذه كلها كتكون مضاعفات ديال لي زاتاك دو بانيك. نقطه اخرى عند الاشخاص اللي كيعانيوا من نوبات الهلع والخوف المرض، كاين الادمان على الكحول، يعني معظم الاشخاص كيولي كيتعاطى الكحول كيولي مدمن عليه، علاش؟ بوغ ريان كو بور بيان سور سكون ابل توتالير اللي كنا كنقول لك لي شابون او بيان ليفيتمون دي سيغتان سيتوياسيون، كتحاول تيفيتي واحد السيتوياسيون ليفيتمون كومبورتمونتال او بيان ليفيتمون كونيتيف، يعني كتحاول تيفيتي داك الطريقه ديال رد الفعل ديالك اللي كيكون معرفي سلوكي او وضعي او اجتماعي، باياش بهذه الطريقه هذه كتولي المضاعفات ديال الاخر كتحاول تاديك مشي كتاخذ تشرب وكتولي مدمن على الكحول او مواد دي سوبستانس شيميك او بيان سانتيتيك او نون سانتيتيك، لي سوبستانس اللي كيكونوا عباره عن مخدرات، سواء كتكون لا كوكايين، الهيروين، لي كراك ان فيت، لو كانابيس اللي هو لو شيت، الكول، لي بسيكوتروب اللي هما الادويه العقار ديال الامراض النفسيه اللي كيمكن الشخص كيتعاطى بها بطريقه او معينه حتى كيصبح مدمن، علاش؟ باش يحاول يخرج من هذا الموقف ديال الاضطراب او من هذا الموقف ديال المرض اللي هو المرض او النوبات ديال الهلع والذعر والرهاب اللي كيكون بشكل عام. نقطه اخرى اللي كتكون من المضاعفات ديال هاد النوبات ديال الهلع والنوبات ديال الذعر، المشاكل الماديه عامة ما كيتأدي بالشخص حتى هو كيفقد السيطره على الحياه ديالو اليوميه، وبالتالي ما كيبقاش ما باغيش يمشي يخدم. الانسان كيقول لك صافي ما قادرش، ما غادي يمكنليش ندير، انا سي لو مونك دو لا فولونتي، سي لي ديك كيولي كيقول لك انا كنحس براسي كنتنمل كلشي ما قادرش نخدم. قبيله هضرنا عليها لا باراستيزي. باراستيزي هو ديك الاحساس بالتنمل في الكور ديالك، يدك تنفمل عليك ما كي كونطون في باغ اكزومبل سكون ابل لو ام جي اللي هو الالكترومانيو الكتريك.
لي زي ام جي ان فيت هو داك التخطيط اللي كنحاولوا نديروه ان فيت الحاسه ديال الجسد باش كنشوفوا اسكو الالكتريسيتي واش الكهرباء كتوصل لنا الحركه ديال الشخص واش كيحس مثلا بواحد ديك الحركات او ديك الضوء اللي كيكون عندنا مثلا اللي كيمشي لنا في لو كور في الميسكل ديالنا واش الشخص كيمكن له يحس بداك الشيء هذاك او ما كاينش عنده وبالتالي كيفقد الاحساس بالتالي كنحاولوا نديروا في سكون ابيل ان فيت لو ام جي باش كنحاولوا ان فيت نميزوا داك الاضطرابات اللي كتكون عند الشخص على جميع المستويات. الطريقه المؤكده باش غادي نحاولوا نتكلموا على طرق العلاج عامه. طرق العلاج كتكون صنفين، سوا sur le plan en fait sur le plan médicamenteux, ça veut dire en fait sur le plan le traitement médical généralement, et généralement on traite les attaques de panique par les antidépresseurs. Ou bien on traite aussi associé toujours avec les séances de psychothérapie يعني حصص علاج نفسي عند طبيب نفسي او عند اخصائي الامراض النفسيه عامه اللي كتكون مصاحبه الادويه الى ما غير ذلك، وبالتالي باش كيمكن الشخص تخرجوا من هذه الحاله ديال المرض او نوبات ديال الذعر والهلع والخوف اللي هو كيولي مرضي كيف ما قلت لكم، اللي هو اللي كيفوق دو فوا في الحياه كيولي بشكل او باخر كيولي مرضي. عامه on n'a pas des préventions en général. On ne peut pas donner des préventions, on ne peut pas donner des méthodes. Il n'y a pas de méthode de prévention pour bien sûr prévenir ou bien pour arrêter les attaques de panique, la survenue des attaques de panique chez le malade d'attaques de panique en général, ou bien la personne, ou bien le malade qui souffre de cette attaque de panique عامة. ما كاينش واحد طريقة مأكدة باش يمكننا نوقفوا الحدود ديال النوبات ديال الخوف أو الذعر أو الهلع. التوصيات اللي كيمكننا اللي يمكننا نعطيهم او الطريقه اللي يمكننا نوصيو بها المريض باش يتجنب او باش هذاك هو يحاول دائما يحصل على واحد النوع ديال العلاج لو تريتمون اديكوا بور سيت اتاك دو بانيك، يعني يكون في اقرب وقت. يعني الاشخاص كنقول لهم هنايا اللي كيحس بهذه الاعراض ديال الهلع والخوف المرضي اللي كيولي تقريبا نقدروا نقولوا كيعيش به الانسان مدى الحياه كيولي مزمن، يمكن له يحصل il peut bien sûr partir chercher un psychologue ou bien un psychiatre pour avoir en fait un traitement adéquat pour cette attaque ou bien pour ces troubles paniques اللي كتجي الاشخاص، وبالتالي غيمكن له يتواصل مع الطبيب النفساني ومن بعد غادي يمكن له يحصل على العلاج. النقطه الثانيه هو لا بد من الالتزام بخطه العلاج. علاش ملي كنقولوا التزموا بخطه العلاج ça veut dire quand vous prenez ou là quand la personne il doit bien sûr suivre le traitement médical ou bien le traitement psychothérapeutique sur tous les plans comportemental cognitif en fait et réactionnel la personne خصو يلتزم منا بداك خطه العلاج. علاش؟ باش ما يطيحناش في انتكاسه مره اخرى، يعني سكون ابيل روتونتيسمون، باش ما ينتكش. يعني شحال من واحد كيبدا كياخذ دواء كيدوز واحد 4 شهور عام كيقول لك كنت كنحس مزيان، كيحيد داك الدواء بوحدو يعني كيولي لراسو كيقبض كيوقف الدواء بلا ما كياخذ استشاره ديال الطبيب، وبالتالي اش كيدير لنا ابخي 1 2 3 سيمين كيدير انتكاسه ديال المرض ديالو. نقطه اخرى من بين التوصيات اللي كيمكن نعطيوها في العلاج كما قلت لكم علاج العقار او العلاج ديال العلاجات النفسيه بالانواع ديالها، الالتزام او المواظبه على التمارين البدنيه والرياضيه لانها دائما كتساعدنا على التخفيف من المرض او التخفيف من القلق، ودائما كنحاولوا نخلقوا واحد النوع ديال الارتفاع سكون ابيل ان فيت ليميونيتي كتولي عندنا مرتفعه. كيف ما شرت في اول لايف ديالي قلت لكم ان لا بد الانسان يتفادى الخوف والقلق في هذه الظروف ديال الكورونا فيروس. علاش؟ لان الجسد ملي كيكون كيحس بالخوف فالمناعه كتولي ضعيفه، وبالتالي ما يمكنناش الا كان عندنا ان فيروس هذه المناعه الا كانت هي ضعيفه اللي حنا ملي كيدخل الفيروس عندنا وبالتالي كنسينو لو كور كي فا ريبرودوير لي زونتي ان فيت l'immunité en fait
المضادات الجسديه سافا بروندر واحد او موان 5 جور باش لو كور كيمكن له يعطينا لي زونتي كور بيان ديك المناعه كيولدها لنا جديده، لان خصو يتعرف على الفيروس كيف ما قلت لكم. اي ميكروب اي فيروس كيدخل للجسد كيحاول يتعرف عليه ويقبطو يجزئو باش كيخلق له واحد السلاح ديالو اللي كيكون دائما مضاد ديالو باش كي بو بيان سور تريتي اي بيان اتاكي داك الفيروس. الوغ سي بور سيت ريزون كنوصي الناس على انهم دائما يبقاو سين، يبقاو دائما ستابل، يبقاو دائما ايكيليبري، ما يخافوش. راه الخوف كينقص من مناعه الانسان، ولا نقصنا من مناعه الانسان دائما الاشخاص ديالنا كيكونوا معرضين لبزاف ديال الانتكاسات، بزاف ديال العواقب اللي كتكون خطيره على الصحه الجسميه او الصحه النفسيه بالدرجه الاولى، ثم الصحه النفسيه. وصلت النهايه ديال اللايف ديالي، كنشكركم بزاف وكنعتذر مره اخرى ربما على لو روتار اللي كيوقع لي معكم في الاول، وكنشكركم على حسن المتابعه. وكنشكركم وكنعتذر مره اخرى عن الانقطاع اللي كيكون خلال الاعداد ديالي ديال الفيسبوك، لانني ما ابارامون الى فتي 1 اور كيحاولوا يوقفوا لي لايف ومن بعد كيبداوها مره اخرى. نقطه اخرى غادي دائما نقول لكم عندي صفحه ديالي صبحت كنتوفر على صفحه في اليوتيوب اللي سميتها مون بسي انوار بقالي. غادي اللي بغى يشوف دائما لي لايف ديالي غادي نحاول ان شاء الله نضيفهم اليوم ولا غدا. دابا ديجا عندي بعض الفيديوهات اللي كاينين في لاباج ديالي في اليوتيوب مون بسي انوار بقالي. غادي دائما الناس اللي ما تمكنوش انهم يتابعوني على اللايف مباشره غنحاول نوضع هذه الفيديوهات في لاباج ديالي اليوتيوب او ديال الانستغرام وبيان لاباج ديالي الموجوده على الفيسبوك. كنشكركم بزاف على الامل اللقاء بكم غدا ان شاء الله في ان لايف notre live. Je vous dis merci infiniment, chers amis toutes et tous, et je vous aime infiniment et bonne fin de soirée à tous. Merci, à demain, Inch'Allah.